بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد الآمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخواني، كاين اللي راه يسلب وينهب ويبدل في الأموال، يضيع الأموال في الملاهي الليلية، يصرف الملايين، ويروح يتفرج ماتش في أوروبا يصرف الملايين، يروح يفوت jour de l'an في اوروبا يصرف الملايين، اموال طائلة يصرفها. وكان يسلب وينهب، وكان يضخم في الفواتير ويهرب في الاموال تاع الناس. كاين اللي راه خارب له والديها في التبذير وفي الضياعه تاع الدراهم وفي السلب وفي النهب وفي السرقه، ولكن حتى واحد ما يهضر عليه. Normal، واحد يروح يتفرج ماتش تاع بولا في اوروبا يصرف 20 مليون في un week-end، normal، عادي. ولكن للاسف كاين طائفة من المجتمع تاعنا تحارب في الشعائر الدينية وتحارب في الدين بطريقة غير مباشره. كيف اخواني بطريقة غير مباشره؟ يخرجوا واحد الطائفة من الناس، قلة منهم، نسبه قليله منهم، عندهم نية حسنة ويحكموا الأمور بالسذاجة والبساطة والعاطفة، أما أغلبهم فهم أعداء الدين. يجي يقول لك اللي بغى يطوف يطوف على الفقراء والمساكين، اللي بغى يحج يحج على الفقراء والمساكين، اللي بغى يعتمر يعتمر على الفقراء والمساكين. يحاربوا في الشرائع الدينية بطريقة غير مباشرة. يا هل ترى هاد الناس هادو شافوا غير الناس اللي تحج، شافوا غير الناس اللي راحوا العمره، ما شافوش راهم يضيعوا الاموال تاعهم في الاماكن الاخرى، في الملاهي وفي اماكن يستحي الانسان من ذكرها؟ هادو اخواني احذروهم، هادو احذروهم اخواني، هادو هما اعداء الدين واعداء الشعب. هادو يحوسوا يحاربوا الشعائر الدينية. روحوا عند هادو اللي في الملاهي يضيعوا في اموال تاعهم، قول لهم اعطوها للفقراء والمساكين. ولو ان الصدقة شيء عظيم عند الله، ولكن الحج فرض يا اخي، الحج فرض، العمرة من شعائر الله، عيد الاضحى سنة مؤكدة. انا نشوفوا في اي موسم ديني يجبدوا لنا هضره لا يقبلها عقل ولا منطق، عقل ظاهرها مليح ولكن باطنها خبيث، شغل العسل داير فيه السم. يجيب لك من باب العاطفة، من باب الانسانية، قال لا ما تحجش اخي، اعطيها للفقراء والمساكين، لا ما تعتمرش، اعطيها للفقراء والمساكين. والدراهم الاخرى اللي تضيع، الدراهم الاموال الطائلة، على ما يعطوهاش الفقراء والمساكين؟ على ما تروحش تنصحوا هاد الاخوان يضيعوا اموالهم في الملاهي؟ كاين الناس يروح لك ماتش تاع بولا يصرف الاموال كثيرة، على ما تنصحوهمش هادو؟ احذروا، المهم احذروا هاد الناس، هادو هما اعداء الدين، خاطر يجوا بطريقة غير مباشرة، يجوا indirectement يحاربوك. وان شاء الله ربي يدخل علينا العيد بالصحة والستر ونعيدوا كاع وحنا كاع المسلمين. واللي راه في الحج الله يبارك له، واللي ما راهش في الحج ربي يوفقه، وان شاء الله ربي يعطينا ونحجوا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.